السلام عليكم. او جا المرحوم، جا باباه تاع المرحوم هذاك اللي حرقوا في الاربعاء ناث ايراثن، وجينا لهنا باش نطلبوا له السماح. وهو اسمع اين ياس. خاوتي ما ديروا والو في يدكم. سمحوا لنا في عنيدكم. وربحتكم باذن الله، ربحت ولاية. باذن الله. partagez au maximum les gens، partagez. باذن الله. شوف، هذا خونا. او جا لعندنا. في راسك، هذا خونا، هاك راح لنا كاع، ونقسموا لك بربي غير بكيناه كاع. الله يفرح. والله ما والله ما، شوف، والله ما تعطي زوز. احسبوا عند الله شهيدا يا اخ. جا باش يعاوننا، جا باش ينحي الغبينه تاعنا. ربي بغاة، ربي اللي داه. الحمد لله. والناس اللي دارهم نوكلوا عليهم ربي، ونوكلوا عليهم ربي، ونوكلوا عليهم ربي. يخلصوها باذن الله. هذه بلادك، والناس اللي نقول لهم بارك الله فيكم، رانا خاوه، رانا بلاد واحده، رانا خاوه يا خوي، رانا خاوه. شوف، انا نقول لك حاجة. ندير لك حاجه، اقسم لك بالله غير déclaration اللي الفتنه اللي جينا حنا باش لا جن ونص. بس عندي انا يا ولاد اختي قبيل. اسمع. وليدك ما شهيد، وليدك راجل. خدعونا. اسمح لنا فعلت. انا ندير حاجه، قول اخو حاجه، قول. هو لو يصبر فينا، ماشي احنا نصبر. الله يا اخو، الله غير الحال والله. حسبنا الله ونعم الوكيل، اللي دارها والله راه يخلص. راه يخلصها باذن الله. وكاع من كل. ماشي. الناس تيزي وزو، هذا العباد هذو اللي حرقوا السيد والله ما يمثلونا يا اخي هكذا، وحنايا رانا معروفين بالخير والحمد لله. حنا نوقفوا كاع مع الناس، ويا خونا باباه يسمح لنا، واذا غلطنا معاهم يا خويا يسمحوا لنا. اقسم بالله ما يمثلونا، وباذن الله يتحاسبوا في العدالة ونوضوا ما حابسين. واقسم بالله ما كاش فوق ربي سبحانه، ما سمحوا لهم لا دنيا لا اخره. ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله، ان شاء الله ربي وكيلهم، ربي وكيلهم. كاين هذا الحاج اخو، كاين الحاج زمير ضاد. هو كرانا في la morgue تاع تيزي وزو، اقلا ديال la morgue تيزي وزو ثاني يوسف بابا سنين سميتو جمال. ان شاء الله morgue. الله يعطيه الصبر، الله يعطيه الصبر بابا، الله يعطيه الصبر، الله يعطينا الصبر كاع. الحق. الشيخ راشد، الحق. نعم. السلام عليكم، السلام عليكم الشيخ، الشيخ، السلام عليكم، السلام عليكم الشيخ، السلام عليكم. والله العظيم ما كاين، ما عطيكش تشوفوا كاع، normalement كاع ما يشوفوهاش، والله ما يشوفوهاش. نكلو به، داروا فيه العجب اللي داروا فيها. خرجت فيديو واحد اخرى، والله العظيم ما كارثة. والله ما يمثلوا القبائل هذو، اقسم بالله. باذن الله يتحاسبوا. شوف، هذه اذا يسلكوا. والله ما سكتوا عليها. اسمع. شوف، من جميع اللي شارك في هذه الجريمة هذه خلصها غالية في الدنيا وفي الاخرة. اللي بغى يتفقه في هذا الامر يشوف حادثه تاع علي تاع رضي الله عنه، رضي الله عنه، نهار قتلوه كيفاش خلصوها واحد واحد. اللي قتل واحد، اللي ضربوا بسقله خلصها، هذا الاخر اللي ضربوا بسقله. هذا الانتقام من عند الله. باذن الله تراكم كاع هكا باذن الله. لا حول ولا قوة الا بالله. واحد يتوب. ربي يعطيهم الصبر ويطلب المغفره. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يبكي سيدنا. شكون هذاك؟ ها ما يعطيكش يشوفوا. سمح لنا كان الحاج، سمح لنا الحاج، سمح لنا في عنيتك، سمح لنا. والله غير سمح لنا والله العظيم غير. اسمع وليدي، انا نقول لكم باللي انا ضيعت طفل واني ربحت ولايه، ربحت هذو كاع. باذن الله وليدك يولي هنا c'est un héros، يولي هنايا باذن الله، باذن الله يولي اسمه يولي يهضروا كاع به هنا باذن الله. نقول لك عفسه، واش مليح، واش نعجلوا بالدقيقه. لا دقيقة. خلي يما ربي يصبرها. نقول لك عفسه، والله الذي لا اله الا هو غير دعاوي تاعها اللي خرجوا فيه غير راح شهيد. ان شاء الله او من اهل الجنة، ان شاء الله من اهل الجنة. والله هو شهادة ربي سبحانه وما تعمرش راسك.